يا أيها المظلوم من آذاك، كفكف دموعك فالقدير يراك، وجه سهامك للسماء بدعوة، فالله يعلم ما الذي أبكاك، وليرجعن الله كل ظليمة، ما كان للرحمن أن ينساك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، اتق دعوة المظلوم، فإن ليس بينها وبين الله حجاب. وجاء أن الله يرفعها ويقول: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. إليك المشتكى لا منك ربي. رتجون دي لاري تلبري لي لاري، رتجون دي لاري تلبري لي لاري، تدع مفتي ندم حفظ زمان باربا، هاي زمان باربا. رتجون دي لاري، رتجون دي لاري تلبري لي لاري. يا أيها المظلوم من آذاك، كفكف دموعك فالقدير يراك، وجه سهامك للسماء بدعوة، فالله يعلم ما الذي أبكاك، وليرجعن الله كل ظليمة، ما كان للرحمن أن ينساك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، اتق دعوة المظلوم، فإن ليس بينها وبين الله حجاب. وجاء أن الله يرفعها ويقول: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين.